سيدنا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات قناة أجد فهم SVT. موضوع اليوم المناعة المكتسبة أو لا immunity acquise بالنسبة للمستوى الثالثة الدوري، ونبدأ بالمناعة الخلطية أو لا immunité humoral. إذا قبل ما نعرفوا كيف تتم المناعة الخلطية أو الإيميونيتي هيمورال، غادي نشوفوا الأوريجين دي سيلول إيمونيتير أو أصل خلايا المناعية. إذا بالنسبة لوريجين دي سيلول إيمونيتير sont fabriquées au niveau de la moelle osseuse أو على مستوى النخاع العظمي. إذا مصدر الخلايا المناعية هو النخاع العظمي الذي على مستواه يتم إنتاج جميع الخلايا الكروية الدموية، ومن بينها الكريات البيضاء كما تلاحظون الجلوبيل بلون اللي فيهم دو تيب. كاين مفصصة النواة أو بولينيوكليير اللي شفناها في الإيميونيتي ناتوريل، وكاين لي مونونيوكليير أو غير مفصصة النواة اللي فيها دو تيب. كاين لي مونوسيت وكاين لي لانفوسيت. بالنسبة لي مونوسيت تتحولوا على مستوى الأنسجة إلى ماكروفاج. بالنسبة لللانفوسيت فيهم دو تيب، كاين لانفوسيت بي وكاين لانفوسيت تي. إذن الآن غادي نشوفوا الفرق بين هاد التسميتين بي و تي. فعند ملاحظة مكونات الجهاز المناعي نجد ماذا؟ نجد لي زورغان اي لي سيلول، يعني الأعضاء والخلايا. إذا بالنسبة على مستوى النخاع العظمي يتم إنتاج جميع الخلايا المناعية، يعني لا فورماسيون دي سيلول إيمونيتير، وكذلك يتم لا ماتوراسيون، يعني مكان نضج الليمفويت بي. إذا بالنسبة لمكان نضج الليمفويت بي se fait au niveau de la moelle osseuse بالإنجليزية. بالنسبة للنخاع العظمي باون، يعني حرف بي ناخذ حرف بي نقول ليمفويت بي، يعني مكان النضج تاعها يتم على مستوى النخاع العظمي. بالنسبة التيميس الغدة السعترية هي مكان نضج ليمفويت تي. نسبة إلى حرف الأول من التيميس هو تي، نقول بأن هذه الليمفويت تسمى ب تي، يعني مكان النضج تاعها يتم au niveau تيميس. دونك بعد الماتوراسيون ديال هذه الخلايا المناعية فيتم تجميعها في عدة مناطق، يعني يتم تخزينها وتجميعها في عدة مناطق، مثلا أميغدال، اللوزتين، مثلا طحال غات، بلاك دو بيير، الغانغليون لامفاتيك أو العقد اللمفاوية. إذن هادو هما مكان تجمع الخلايا المناعية كاللوزتين والطحال والعقد اللمفاوية. بالنسبة لزيتاب دو لا ريبونس إيمورال، إذا بالنسبة لمراحل الاستجابة الخلطية فلدينا أولا دخول الأنتيجين أو المريض المضاد مثلا عندنا بكتيري أو بكتيريا. إذا دخول المريض المضاد إلى الدم، فالدم يعتبر خلط، يعني سائل من سوائل الجسم. إذا أولا يتم التعرف على المريض المضاد من طرف الليمفوسيت بي أو الليمفاويات بي، بعدها يتم تنشيطها وتتحول إلى ليمفاويات بي ميموار ذاكرة وبلازموسيت أو بلزميات. إذا هذه البلزميات أو البلازموسيت برودويز دي زونتيكور، يعني تنتج مضادات الأجسام اللي عبارة عن مواد بروتينية يتم إنتاجها على مستوى البلازما أو على مستوى السيروم. من بعد فهاد مضادات الأجسام تقوم بتثبيت الأنتيجين، يعني الفيكساسيون ديال الأنتيجين، ويتم إبطال المفعول تاعو، ويتكون الكومبلكس إيمين أو المركب أنتيجين أنتيكور أنتيجين. داكور. ومن بعد تأتي الفاغوسيت الماكروفاج
كيفاغوسيت لونسومبل ديال هاد الكومبلكس، يعني تقوم بتفكيك المركب المنيع إلى بقايا يتم طرحها في الدم. إذا هنا يتم القضاء على الأنتيجين بواسطة مضادات الأجسام. إذا بما أن عندنا تدخل مضادات الأجسام لي زونتيكور، دونك تنقول بأن هاد الإيمونيتي فهي إيمورال، لأنها تمت بواسطة لي زونتيكور على مستوى لو ستون، يعني في الدم. إذا كان إنتاج مضاد الأجسام في الدم وتثبيت هاد الأنتيجين على مستوى الدم، فنقول بأن هذه الريبونس فهي immorale. Donc, quelles sont les propriétés de la réponse immorale أو ما هي خاصيات هذه الاستجابة المناعية الخليطية؟ بالنسبة للبروبريتي دو لا ريبونس ايمورال، إذا باش نكشفوا على خاصيات الاستجابة الخليطية غادي نقوموا بمجموعة من التجارب. إذا نبدأ بالتجربة الأولى. لدينا فأر S1 نقوم بحقنه بواسطة توكسين تيتانيك، يعني مادة سامة تسمى سمين الكزاز، وبعد مدة ماذا يحدث؟ يموت الفأر. إذا سبب موت الفأر هو توكسين تيتانيك لأنها مادة سامة. التجربة الثانية، نأخذ فأر رقم 2 ونقوم بحقنه بمصل أنتي تيتانيك، يعني مصل مأخوذ من فأر آخر سبق له أن شفي من مرض كزاز. هذا المصل يحتوي على مضادات الأجسام لي زونتيكور كونتر توكسين تيتانيك، ومن بعد نقوم بحقنه بواسطة توكسين تيتانيك، وبعد مدة الفأر سيرفي، يعني أن هاد لا سوري سيرفي، يعني تتبقى حية. إذا في نظركم علاش بقى هاد الفأر الثاني حي؟ هذا راجع إلى حقنه بواسطة مصل. هذا المصل هذا وفر له مناعة ضد التوكسين تيتانيك، لأن هذا المصل شنو فيه مضادات الأجسام ضد هاد التوكسين تيتانيك. وهذه العملية تنسميوها الاستمصال أو لا سيروثيرابي، يعني نأخذ مصل شخص شفي من مرض معين ونقوم بحقنه لشخص آخر ضد نفس المرض. بالنسبة للتجربة الثالثة، لدينا فأر S3 نقوم بحقنه بمصل أنتي ديفتيريك، يعني مصل يحتوي على مضادات الأجسام ضد ما يسمى بالديفتيريا، وليس تيتانيك يعني كزاز، ونقوم بحقنه بتوكسين تيتانيك. لكن هذا الفأر لاحظوا معي فيموت. إذا لماذا مات هذا الفأر؟ فهذا راجع إلى ماذا؟ إلى أن هذا السيروم أنتي ديفتيريك فهو موجه ضد الديفتيريا وليس التوكسين تيتانيك. هذا هو السبب الموت. هذا الفأر مات بسبب التوكسين تيتانيك، لأن هذاك السيروم ما وفرش المناعة ضد التوكسين التيتانيك. وهنا تنقول بأن هذه المناعة تتميز بالنوعية، يعني أنها سبيسيفيك، يعني أن هذيك مضادات الأجسام يتم إنتاجها من طرف الذي تسبب في إنتاجها، يعني أن أي مضاد أجسام فهو نوعي لأنتيجين. دونك هنا تنقول بأن هاد لي زونتيكور تيكونوا سبيسيفيك بور شاك أنتيجين، يعني أن ماشي أي سيروم يمكن نحقنوه لشي شخص ويتشافى، فخصنا يكون هذاك المرض نفس المرض المأخوذ من الشخص الآخر اللي عنده داك السيروم ضد واحد البكتيريا معينة وليس ضد جميع البكتيريات. دونك هذه مناعة خليطية إيمورال تتميز بهذه الخاصية ديال أنها سبيسيفيك. دونك ندوزو الخاصية الثانية. إذا دائما نقوم بتجربة. لدينا فأر S1 نقوم بحقنه بالتوكسين تيتانيك، وبعد مدة يموت الفأر. هذا راجع إلى مادة سامة اللي هي التوكسين تيتانيك اللي تسببت في موت الفأر.
بالنسبة للإجابة الثانية، نأخذ فأر ثاني ونقوم بحقنه بأناتوكسين تيتانيك. إذا شنو نقصد بأناتوكسين تيتانيك؟ واحد الطوفان قزاز، يعني واحد السمين وهن تم تضعيفه، يعني كيف ما تنشوفوا في الفاكسان، يعني كيف ما هنا في هذه الحالة هذه بحال درنا الفاكسان لهاد الفأر باش نحميوه من توكسين تيتانيك بالمرض القزاز. إذا بالنسبة بعد مدة يعني 20 يوم نقوم بحقن نفس الفأر بالتوكسين تيتانيك، ولكن في هذه الحالة سيرفي، يعني أن الفأر بقي حي. إذا في نظركم لماذا بقي هذا الفأر حي ولم يمت؟ إذا حسب هذه التجربة لدينا في المرحلة الأولى عندما قمنا بحقن الفأر S2 بالأناتوكسين، يعني شنو وقع؟ تم إنتاج لنفاويات بي ميموار، يعني لانفوسيت بي ميموار اللي عندها واحد الدور أنها تنتج ليزونتيكور. هاد ليزونتيكور فغادي يكونوا موجودين في الدم، وملي حقنا يعني هذاك التوكسين تيتانيك، يعني لقاو ليزونتيكور موجودين في الدم اللي تيعطيو مناعة، يعني تيخليو أن هاد الفأر يكتسب مناعة ضد هاد التوكسين تيتانيك، وبالتالي تيبقى الفأر الثاني حي واخا تنحقنوه بهاد التوكسين تيتانيك، لأن هاد ليزونتيكور موجهين ضد التوكسين تيتانيك اللي تيقوم بإبطال المفعول تاعو، والفأر تيبقى حي. وهكذا يعني تنوفر مناعة لهذا الفأر. وهذا مبدأ اللي تيعتمد عليه الفاكسان أو الفاكسيناسيون ولا التلقيح، يعني تنقوم بحقن شخص بمادة يعني فيروس أو ببكتيريا أو مادة سامة اللي تكون يعني inactive أو أنها وهنة ضعيفة، فالجسم تاعنا تيستطيع أنه يقضي عليها بسهولة وتكون ضدها دي زونتيكور اللي تيسيركيلو في الدم. ومن بعد ملي تنتلاقاو بشي هذاك الأنتيجين مرة ثانية، فالجسم تاعنا تيتفاعل وتيقضي على داك الجسم الغريب بسهولة، وهذا هو الفاكسان. وهنا تنستنتجو بأن هاد لا ريبونس إيمورال تتميز بلا ميموار إيمونيتير، يعني الذاكرة المناعية، أن إمكانية ديال هاد الجسم ديال هاد الفأر أنه يعني سورتو لانفوسيت بي ميموار يعني تتذكروا الأنتيجين إذا كان شي كونتاك تاني. دونك الخاصية الثالثة حسب التجربة الثالثة لدينا كما تلاحظون لدينا المنحنى الذي أمامكم، لدينا كمية مضادات الأجسام في دم شخص أصيب بمرض كزاز، ولدينا كمية السمين التوكسين وكمية ليزونتيكور. إذا نشوفوا معي الآن إنتاج مضادات الأجسام تم في اليوم الرابع. إذا هنايا تلاحظوا بأن كمية مضادات الأجسام لم يتم إنتاجها مباشرة بعد الإصابة، ولكن داز تقريبا 4 أيام عاد تم إنتاج مضادات الأجسام ضد التوكسين يعني السمين. إذا هذا شو تعني؟ أن هذه الاستجابة هي استجابة غير فورية، يعني ماشي فورية، ماشي مباشرة يتم إنتاج مضادات الأجسام، فهي لونت غير فورية. لماذا؟ لأن هاد مضادات الأجسام باش يتنتجو خص يكونوا عندي تسبقوهم مجموعة من المراحل أو دي زيتاب. إذا تتكون عندي مرحلة التعرف، مرحلة التفريق، ومرحلة ديال التنفيذ. دونك هاد لي زيتاب تيستغرقوا واحد الوقت معين. هادشي علاش لي زونتيكور يتم إنتاجها في اليوم الرابع. دونك هاد الاستجابة فهي غير ثورية. وهنا نتوقف عند هاد المرحلة، ونلتقي في فيديو آخر يعني تتمة لهاد الاستجابة الخلطية. غادي نشوفوا الاستجابة الخلوية، يعني إذا كان الفيروس أو البكتيريا منع من الدم وبالشارين عند الخلايا يهاجمها، إذا شنو غادي يوقع؟ شكون تيدخل في هذاك الفيديو؟ غادي نشوفوا إن شاء الله كيف تتم ريبونس سيلولار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.